السلام عليكم، كي داير البنات؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نصايبوا واحد الكيكه ديال ها هو عندنا السكر هنايا سنيده، عندنا الكاس ديال سنيده، وعندنا نص كاس ديال الزيت ديال المائده، وعندنا العصير ديال الحامض. غنصايبوا الكيكه بالعصير ديال الحامض، راه كتجي زوينه. وعندنا جوج شاشيات ديال نكهة شاشيات ديال vanille، وجوج خمارات ديال الحلوى حمرين، جوج خميرات حمرين. وعندنا هنا البيض، عندنا وحده، جوج، ثلاثة، أربعة البيضات. اوكي، غادي نديرو السكر، غادي نديرو كاس ديال السكر ديال سنيده، وغادي نديرو قبيصه الملح طبعا، نديرو الملحة، غادي ندير شوية ديال الملحة، وغادي نديرو جوج شاشيات ديال ال vanille. هاد الكيكه البنات جربوها، راه زوينة وغزاله ديال الحامض، كتجي فنه. وغادي نديرو البيض ديالنا، بسم الله. درنا هنا 3 البيضات، وغادي نديرو 4 البيضات يكونوا كبار. وغنرجع لكم واحد شوية نديرو الضرب الكهربائي، بغيتي ديروا الضرب اليدوي ديروه، كل واحد على حسب داكشي اللي مو. ها هو البنات، عندنا هنا البيض والسكر وفاني والملحه. واحد شوية نرجع تحرك ملي تخلط لينا البيض والسكر ونكهه الفاني، غادي نزيدو الزيت بشوية، غادي نخلطو، كنزيدو شوية ديال الزيت ديالنا كاملة. حنا درنا كاس ديال الزيت ديال المائدة. درنا الزيت، غادي نزيدو نص كاس ديال العصير ديال الحامض، غنزيدو بشوية بشوية وكنخلط. وحنا كنخلطو، كنزيدو شوية بشوية كنخلط. غادي نزيدو الدقيق، نزيدو بشوية بشوية، جوج كاس ديال الدقيق ديال العنبه، وغادي نديرو جوج خمارات هما. نخلطو واحد شوية. هي الخليط ديالنا. نزيد شوية ديال الدقيق. درنا هنا جوج كيسان ديال الدقيق ديال العنبه. اللي هزت لينا هاد الحلوة ديالنا، هزت لينا جوج كيسان ديال الدقيق. ها هي الكيكه ديالنا، هي هذه، ما تكونش ثقيلة، تكون خفيفة. جربوها البنات وغتعجبكم ان شاء الله. وهذه راه بسيطة سهلة، كلشي هادشي كيكون في الدار، كيكون عندنا البيض، الحامض، كلشي هادشي متوفر البنات. الكيكه راه زوينة وغزاله، نتمنى تجربوها البنات. ها هي الكيكه ديالنا واجدة، نديروها في الام، نديروها دابا. حيدنا هذا وغادي نديرو هذا، درناه بالزبده، درنا ليه الزبدة، وغادي نديرو نكبو الخليط ديالنا ان شاء الله. بسم الله. ندير ندخلوها الفران وغنرجعوا معكم ان شاء الله ملي يطيب ان شاء الله ونرجعوا معكم. درنا سنيده، ذوبنا سنيده، غنسقيو الحلوة ديالنا بعد ما طابت، نسقيوها بال sirop حيت سخونة، كنديرو هاد ال sirop. وغادي نديرو كاوكاو محمر، البيزوقه يزوقها اللي ما عجبتوش نديرها هكاك. المهم ها هي سقينا، درنا ليه الكاوكاو، وغادي نعاود نسقيوها شوية تشرب داك ها هي الكيكه ديالنا راه طابت، خرجناها من الفران. الى توصل ليا ال like والاشتراك وال partage البنات، ال partage. وغادي نقطع معكم الكيكه ديالي تشوفوها كي دايرة. ها هي البنات، ها كتجي غزاله. ها هي مفشفشه، جات زوينه.